شاعر تحدى الملك، وكلماته كانت سيفاً. اسمه طرف بن العبد. تعال ولنسمع قصته. تخيل أن يسلم لك كتاب كل حرف فيه مكتوب بدمك، وكل سطر يحمل موتك قبل أن تتنفس. هذا ما حدث لشاب لم يعرف الخوف. شاعر تحدى الملك وعاش ليقاتل بقلمه حتى آخر نفس. طرف بن العبد. ولد طرف في قلب جزيرة العرب في عام يسبق ميلاد الكثيرين، من نسل شاعري عريق. جده شاعر، أبوه شاعر، أعمامه شعراء، وخاله المتلمس شاعر أيضاً. كأن الشعر كان دماً يجري في عروقه قبل أن يعرف الكلام. لكن الحياة لم تكن رحيمة. مات أبوه وهو غلام، فوقع في كنف أعمامه الذين ضيقوا عليه، هضموا حقوق أمه وتركوه يواجه الحياة وحده، بلا رعاية، بلا حدود. ومنذ أول خطواته بدأ طرف بالهرب. هرب من القيود، من الظلم، من القسوة. لعب ولهو، سكر وتجاوز كل الحدود، حتى صار صحراء الجزيرة كلها ملعبه، وكلماته الساطعة سلاحه الوحيد. كبر سريعاً وأصبح شاباً واثقاً بنفسه، يعرف قيمته، يمشي بخطوات تثقل الأرض حضوراً. وعندما بلغ بلاط الحيرة حيث الملك عمرو بن هند، دخل العالم الكبير، العالم الذي يحكمه الذهب والنفوذ والعيون التي تراقب الأنفاس. هناك وبين ندماء الملك مشى طرف متبختراً، كأنه يقول للكلمات: أنا أملكك. رفع الملك رأسه وحدق فيه نظرة صامتة، نظرة كادت تبتلعه. خاله المتلمس الذي كان حاضراً قال له بعد ذلك بصوت مرتجف: يا طرف، هذه النظرة لا تطمئن. لكن طرف ضحك وابتسم بثقة. فنان لا يعرف الخوف، شاعر لم يخش يوماً لا شعر ولا سيفاً. لكن القدر كان يختبئ بين السطور، إذ بلغ الملك أن طرف هجاه بأبيات لاذعة، فابتسم عمرو بن هند ابتسامة من يعرف كيف يقرر القتل بلا صراخ. كتب كتاباً مختوماً باسمه وأرسله إلى عامله في البحرين وعمان، المكعبر. فيه كلمات لم يقرأها طرف بعد، لكنها كانت تحمل حكم الموت المباشر. في الطريق توقف الرجلان، طرف والمتلمس، فظهر شيخ غريب. نبه المتلمس إلى خطر الرسالة، فاستدعى غلاما من أهل الحيرة ليقرأ الكتاب، فإذا فيه: إذا أتاك كتابي هذا من المتلمس فاقطع يديه ورجليه وادفنه حياً. ألقى المتلمس الصحيفة في النهر وقال لطرف أن يقرأ، لكن طرف أبى، لم يقرأ، وواصل السير بثقة، كأنه يعرف أن الشعر أكبر من السيوف، وأنه لا مهرب من قدره إلا بكرامته. وصل الطرفان إلى المكعبر، فحبس طرف ورفع إليه كتاب الملك. وقف أمامه المكعبر وقال له: إني قاتلك لا محالة، فاختر لنفسك ميتة تهواها. ابتسم طرف كأن الزمن قد توقف عنده، وقال بهدوء: إن كان ولا بد فافصدني. وهكذا وقفت الكلمات الأخيرة، ولم تقتل روحه، بل بقيت أصداؤها حية تردد في الصحراء وفي قلوب من سمعوا صراخه الصامت ضد الظلم. وفي تلك اللحظة بدا شعره حياً، كأنه يهمس لنا من بعيد: وما المرء إلا ما زرعته أيامه، فما زرعت إلا الكلام والحلم والهوى. وصرخاته لم تنتهي، بل أكملها في معلقته التي علقت على الزمن، كأنها تقول: ودعت ما يساوي الدنيا وما فيها، ولم أعد إلا نفسي والشعر والهوى. مات طرف شاباً لم يجاوز 30، لكنه لم يمت، لأن الشعر لا يموت، والكلمة التي تقال في وجه الظلم تبقى خالداً. كل أبياته، كل تحدياته، كل خطواته المتبخترة في بلاط الملك، كل ضحكاته التي لم يعرف الخوف، هي ما بقي، شاهدة على أن الحرية الحقيقية للشاعر تكمن في قول ما لا يقال. طرف بن العبد لم يقتل لأنه شاعر،
بل لأنه قال الحقيقة، لأنه تحدى الظلم، لأنه عاش كما أراد. وعندما جاء الموت قابله كما عاش، صامتاً واثقاً متحدياً. ترك لنا إرثاً، معلقته وأبياته، ودرساً خالداً أن الكلمة الصادقة أحياناً أخطر من السيف، وأن الشعر قوة، وأن الشجاعة في قول الحق لا تعرف العمر. وهكذا يبقى طرف في صحراء العرب بين الرمال والسماء والريح شاعراً خالداً، صوته يهمس لكل من يريد أن يسمع: لا تخشى، قول الحقيقة مهما كانت العواقب، فإن الكلمة التي تقال من القلب تبقى حية حتى بعد موت صاحبها. إذا أعجبتك قصة طرفة بن العبد، شاركنا رأيك في التعليق، ولا تنسى الاشتراك لتصل كل القصص الملهمة مباشرة إليك.